في تصريح لكابتن احمد حسام ميدو طلع واتكلم على خسارة الاهلي من بالميراس وقال نقطة فنية خاصة بالمحللين. اي محلل بيقولها عادي، وياما اتقالت على الزمالك ولاعيبة الزمالك ان النادي الاهلي او لاعيبة النادي الاهلي في الوقت الحالي هي فاقدة لاساسيات الكورة. فرد عليه كابتن سيد عبد الحفيظ بجملة لطيفة جدا، جملة اتقالت في التلفزيون المصري عادي، ولا أي حد طلع يتكلم. قال يعني انتوا خليتوا اللي يسوى واللي ما يسواش يتكلم، ومش عايزة إلا أدبي أكتر من كده. انت كده ما قلتش أدبك يا كابتن سيد، يعني باللي انت تطلع على تلفزيون وعلى الهوا وقدام شعوب الدنيا كلها وتقول على لاعب مصري او محلل مصري خليته اللي يسوى واللي ما يسواش. اللي يسوى واللي ما يسواش دول مين يا كابتن زي كابتن احمد حسام ميدو؟ يعني احمد حسام ميدو يسوى وما يسواش؟ احنا فاهمين يا جماعه احنا بنتكلم على مين؟ وللعلم ممكن تكون كلمه، ممكن تكون الكلمه ما خدمتش كابتن احمد، ممكن يعني ممكن انت من وجهه نظرك تكون الكلمه مش عاجباك، بس ياما اتقالت علينا يا جدعان، ياما اتقالت على منتخب مصر، ياما مدربين جم مسكوا منتخب مصر وهم ماشيين قالوا الكلمه دي. اولهم كيروش، اللي للعلم واحد من انجح المدربين اللي مسكوا منتخب مصر، ولكن خانوا التوفيق. لكن كروش وهو ماشي قال ان لعيبه منتخب مصر كامله فاقده الاساسيات الكوره. عشان كده للعلم تلاقي فتره كروش كانت اغلبيتها بيضم محترفين من بره. كانت في لعيبه كتير من الدوري المصري ما كانتش بتروح مع كروش. ليه؟ لان كروش كان عنده وجهه نظر ان معظم لعيبه الدوري المصري او معظم لعيبه منتخب مصر هي فاقده لاساسيات الكوره. فنطلع في التلفزيون ونقول يسوى ولا ما يسواش؟ يعني انا مش فاهم، يعني انا والله العظيم يعني يا كابتن سيد ميدو ما يسواش وحضرتك اللي تسوى يعني هو دلوقتي كابتن احمد حسام ميدو ما يسواش وحضرتك انت اللي تسوى يعني؟ انا مش فاهم يعني بناء على إيه احنا بنتكلم. طب يعني مع احترامي ليك يا كابتن سيد، شوف انت مسيرتك ايه وهو مسيرته ايه، يعني انا مش فاهم. يعني شوف الراجل ده من وهو عنده كام سنة وهو بيلعب في أوروبا. ده على رأيه لما كان طلع قبل كده في إعلان اتصالات وكانت الأغنية بتاعت أفريقيا، بيقول لك أنا قبل ما أطلع رخصة وأنا محترف. الراجل قبل ما يطلع رخصة القيادة اللي هي المفروض في مصر تطلع 18 سنة كان محترف في أوروبا، لعب في أعظم الأندية في أوروبا. فكابتن أحمد حسام ميدو ما يسواش وحضرتك اللي تسوى؟ تاريخك إيه يا كابتن سيد؟ أنا مش فاهم. يا عم أنا ما اعترضتش. كابتن سيد عبد الحفيظ واحد من أنجح مديرين الكوره اللي جم في تاريخ الدوري المصري، في تاريخ الانديه المصريه. مدير كوره على حق، مدير كوره على حق. لكن تطلع تقول لي يسوى وما يسواش على واحد من اعظم اللاعيبه اللي جت في مصر. ممكن الناس تضحك عليه، لكن انا وجهه نظري ان احمد حسام ميدو واحد من اعظم اللاعيبه اللي جت في تاريخ مصر. فتره احترافه ممكن عشان كان صغير ودماغه بتوديه وبتجيبه وبتاع، لكن احنا يا جدعان نتكلم على احمد حسام ميدو يسوى ولا ما يسواش؟ اللي عرفك يعني ايه احتراف، اللي عرفك يعني ايه لاعب مصري يلعب في الدوري الانجليزي ويلعب في الدوري الاسباني، يلعب في الدوري الهولندي وكان مكسر الدنيا مع اياكس، يلعب في الدوري الايطالي. احمد حسام، احنا هنتكلم على احمد حسام ميدو يا جدعان؟ تعبتك قوي الكلمه دي يعني؟ كلمه وحشه قوي. لعيبه الاهلي فاقده الاساسيات دي كلمه بتوجع يعني. ما احنا ياما يا جدعان طلعنا وقلنا على فرقتنا الزمالك نص لعيب سكواد الزمالك كله ما عدا لاعبين ثلاثه يتعدوا على ايد الكف الواحد يعني، هي اللي عندها اساسيات كوره يا جدعان. لو وبعدين بقى كابتن إكرامي يطلع يرد بقى واحدة من سقطات أحمد حسام ميدو التصريح اللي قاله. طب ما أنت يا كابتن إكرامي برضه يا راجل يا كبير، أنت طلعت برضه وقمت قايل قبل ماتش بيراميدز والزمالك إن مستحيل الزمالك يقدر يكسب بيراميدز في الكاس، في نهائي الكاس. ليه؟ عشان الفوارق الفنية هي الجملة فوارق فنية. ما هو يعني إيه فوارق فنية؟ ما هي الفوارق الفنية الكبيرة اللي أنت بتقول عليها معنى كده إن لعيبة الزمالك فاقدة أساسيات الكورة. بس احنا هنا بنجمل الجملة وهنا بنقول الجملة من غير ما نجملها. يا جدعان ما يصحش، يا جدعان ما يصحش. ويطلع في برنامج، انا مش عارف والله العظيم ثلاثة هو بقى عامل كده ليه، يعني انا مش فاهم. ابراهيم فايق وصل للمرحلة دي ليه؟ او كابتن ابراهيم فايق وصل للمرحلة دي ليه؟ انا والله ما عارف. كابتن ابراهيم فايق يعني مع حفظ الالقاب،
انا واحد من اكتر الاعلاميين اللي كنت بعشقهم، لان انا كنت شايف ان الراجل ده حيادي 100%. اما كان بيطلع على قناه اون واما ابتدى بقى يدخل لنا التكتيك والحركات الجميله بتاعت احمد عز وتامر بدوي وبتاع، فكنت بعشقه الراجل، وكان بيدي للزمالك حقه. ولكن من ساعه ما اتنقل ام بي سي مصر، ام بي سي مصر ام بي سي مصر بقى الموضوع فظيع قوي، بقى الموضوع فظيع وباين قوي يعني، وباين قوي بقى ودرجه كده من اللي عارف انت ايه يا عم، في ايه يا عم، ايه يا عم، ايه يا عم، ده انت شوقي السعيد يا عم، طلع معاك في برنامج وقال لك انا بكره النادي الاهلي. لا لا بس جملها، طب ما تتقالش كده، طب ما تتعملش كده، ما ينفعش الجمهور كده، الناس مش هتحبك. اما باسم مرسي طلع معاك برضه قال نفس الكلمه وقعد كذا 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 كذا. لكن كابتن سيد عبد الحفيظ عشان اهلي والدنيا تمام فانت تقول كده. على فكره مش هجوما على النادي الاهلي، كل واحد لكم دينكم ولي ديني، كل واحد حر، كل واحد يعمل اللي هو عايزه، كل واحد يتكلم في اللي هو عايزه. ولكن ما يبقاش كده يعني، ما تطلعليش تقول لي ان انت حيادي و... وانت بتلعب من تحت لتحت. لا انت مش حيادي على فكره، ما ترسمش الوهم او ما تبيعش الوهم للناس يعني ان انت حيادي. في بعض من جمهور الاهلي على فكره شايفه، او اغلبيه جمهور الاهلي شايفه ان ابراهيم فايق حيادي، وان هو افضل اعلامي موجود في مصر. لكن لا، الموضوع يا جدعان بقى فظيع قوي. الكابتن سيد عبد الحفيظ لما يطلع معاك في نفس البرنامج بتاعك ويقول يسوى يعني اعتقد ان هو كابتن ابراهيم خريج اعلام يعني، متهيألي يعني فمتعلم يعني، مش قصه متعلم، فهو اساس المهنه. ما فيش حد هيضحك على حد ويقول ان هو مش اعلامي شاطر. لا كابتن ابراهيم فايق اعلامي شاطر جدا. ولكن دي كلمه تتقال وما يتردش عليها على الهوا. يعني هو بيقول اللي يسوى واللي ما يسواش ومش عايز اقل ادبي. انت كده يا كابتن سيد ما قلتش ادبك يعني، راجل في المكانه بتاعتك و... ولاعيب تاريخي في النادي الاهلي ودنيا ودين، تطلع تقول كده على الهوا يا جدعان لمجرد ان انت عايز بوم طخ وترد عشان بقى اللجان والصفحات؟ الله اكبر عليك، ده انت راجل قوي يا كابتن سيد يعني. للعلم الحاجات دي اللي بيحركوهم شويه عيال يعني، هم مش بتوع كوره خالص، دي عيال. مش عارف، مش عارف بس مش عايز كلامي تاني. كابتن احمد حسام ميدو ده اللي هو المفروض يسوى ولا ما يسواش يعني، ده لاعب في الدوري الانجليزي ولاعب في الدوري الايطالي. واحد من الناس انا شخصيا وانا عندي 7 سنين 6 سنين كان بابا ياخدني كده من ايدي عشان ننزل نتفرج على، انا في الفتره دي بتاعت ويجن وعمرو زكي وميدو. كنت بقى كان ياخدني من ايدي كده وانا عندي 6 سنين، احنا النهارده نازلين نتفرج على عمرو زكي وميدو في ويجن. لكن بقى يعني مش عارف، والله ما عارف. في الاول في الاخر دي وجهه نظري، قلت اعمل فيديو واتكلم لان الجمله بصراحه ما ينفعش كانت تعدي. والجمله اللي بطلع اقولها على اي فيديو في دوري مصري ان احنا بالمنظر ده يا جدعان ما فيش كوره، بالمنظر ده احنا هنوصل لمرحله صعبه، بالمنظر ده كده دي مش رياضه، دي مش اللي بيحصل ده مش رياضه. والموضوع ممكن يوصل معانا لحاجات وحشه قدام، ولكن هم المسؤولين في مصر عن الرياضه عايزين كده. في الأول وفي الآخر دي كانت وجهة نظري في كلام كابتن أحمد حسام ميدو ورد كابتن سيد عبد الحفيظ عليه. شكرا.